madeleines اللي لقيت. ما عرفتش اشنو جاني على هاد الفيديو، تقررت انني نجرب هاد les madeleines هادو. عرفتي هاد les madeleines هادو كتحسي فيهم بريحه الكار، ما عرفتش علاش، ريحه المحطه، ريحه ال septième، ريحه، المهم ريحه السفر. I don't know why. عندنا شحال؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. لقيت سبعة ديال les madeleines، غنجربوهم وغادي نشوفو شنو هي الشركة اللي top. شنو عندنا؟ أول شركة La Douce Brownie، ثاني شركة Marie Trini، ثالث شركة Sofami، Sofami، Sofami. واش خديت جوج ديال Sofami؟ عندنا هنايا لامسيلة Marie Trini، هنايا عندنا ثلاثة ديال Sofami، جوج ديال، ماشي جوج، جوج ديال Marie Trini، وحدة ديال لامسيلة، وحدة ديال La Douce Brownie. غنبدا بهادي ميني. دايرين هنايا هاد النقطة، شوف النقطة اللي كاينة هنايا. المواس اللي دايرين بحال هكا بالنسبة لي أنا سميتهم بحال هكا. Okay بحال هكا. شوف بسم الله. المذاق غادي نعطيه الشكلاط اللي الوسط، هاد الشكلاط هذا اللي راه الوسط ماشي شي شكلاط زوين، شكلاط عادي simple، عادي simple. شو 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 انا نعطيه 5 من 10 حيت هو يتكال، ولكن ماشي شي حاجة اللي هي ال top. نقطة، هاد نقطة الى السطر، هذه هي نفسها فيها جوج، نفس المشكل. دابا هاد النقطة هادي هي هادي، لا شكلاط نفس الشيء، الشكلاط اللي كاين هنايا هو اللي كاين هنا. هذا 5، هادي ديال crème cacao، وهادي ديال crème cacao، وهادي ديال النشا وقيلا ولا ديال الدرماي. هادي نعطيها 5 على 10 لحقاش ناشفة. هذا النوع واحد اخر ديال الشكلاط. تخاو. شوفوا ال pack كيفاش داير، فيه هاد النقيطات هادو هنايا، هذا ما فيهش نقيطات، ناشف، والداخل دايرين انه خصو يكون فيه نقيطات. غنشوفوا هادشي مع بعضياتنا. ما كايناش كاع دوك النقاط، كاينه واحد النقطة هنايا كحلة، وهادشي ماشي في صالحكم حيت هذا سميتو الكذوب على الكذوب على les followers، الكذوب على المتابعات، الكذوب على. غنعطيه 4 من 10. هادي ديال crème cacao. هنايا brownie، هنايا درت لينا ان باش غنحلوها غنلقاو وسط منها le chocolat، ما تبانش لحقاش ال pack كحل والشوكولاط كحل، donc حنايا نتاكد. صح فيها شوكولاط، ها هو هاد ال partie هادي كاملة شوكولاط، هادي ماشي كذبه. هادي نعطيها 5 من 10. لحد الان هادو كاملين اللي دازو يا اما moyen يا اما مذاق ديالهم متوسط يا اما تحت من المتوسط. كاينه شي شركة اللي باقي عندنا اخر شركة، واش غادي تحطم التوقعات ديالنا و c'est vraiment غتخلينا نقولوا واو، ولا بصح غادي تكون بحالها بحال هادو اللي دازو وغادي تحبطنا، ولا تقدر تكون احسن من هادو اللي دازو. هادي ديال ال fraise والذرة، ها هي حتى الريحة ديالها فيها ريحه ال fraise، وين الريحة ديالها؟ وغنقسموها باش تاكدوا. ال combinaison بيناتهم زوين بزاف. داكشي علاش هادي غنعطيها 6 من 10، ولكن ماشي شي حاجة واو. اكيد كاينين مادلينات اللي واو top، ولكن انا ما لقيتش هادو. اللي لقيت معنا من حيث التوقعات في هادشي كامل هي هذه. لو وصلتوا لهنا ما تنساوش ديروا subscribe و like و commentaire زوين بحالكم. في الفيديو اللي فات كنت في 487 subscriber، دابا انا حاليا في 490 subscriber. مرحبا بك.